السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم متابعينا الكرام. في العام الماضي عام 2022 تكلمنا عن سلسلة كاملة فيما يتعلق في رعاية طائر الحجل، وإن شاء الله الآن بعد مرور عام حنبدأ معكم في سلسلة جديدة لعام 23، بحيث نضيف لكم ما أكرمنا الله عز وجل به من تجارب ومعرفة ومعلومات، من تطور في العمل، من تجارب حلوة مع الطير اكتشفناها. لا إن شاء الله حنبدأ سلسلة جديدة مع بعضنا، حنكون أول بأول ضمن الموسم، وحكون إن شاء الله معاكم أقرب بإذن الله عز وجل. وخلونا نبدأ مع أول فيديو لهذا العام. شدوا الرحال وهيا معنا، هاتوا الحقائب هاتوا الحبال، في الغابة تحلو أيامنا وإلى العلا تعلو الجبال، وإلى العلا تعلو الجبال. شدوا الرحال وهيا معنا، هاتوا الحقائب هاتوا الحبال، في الغابة تحلو أيامنا وإلى العلا تعلو الجبال. زي ما شفتوا في المقطع اني انا قصيت هالحطبات وقصيت الواح، غطيت الابواب والمحيط. هذا هو عنوان حلقتنا لهذا اليوم، وهو الخطوات اللي لازم نتبعها لتجهيز موسم طيب لمواجهة فصل الشتاء والظروف المناخية، ونضع ظروف طبيعية وملائمة لرعاية طير الحجل. شايفين هذا الباب أنا غطيته بلوح لكسان، وحكي لكم عنه غاد إيش الفايدة منه. هون هذا المكان اللي هو راح يكون خاص في الحواضن، يعني هاي حاضنة وهاي حاضنة، هذا لاحقا لاستقبال الصوص. وهنا أنا عندي الفقاسي، وهي الحطب اللي جهزته عشان الصوبة، وهي في كمان صوبة كاز بحال إنه صوبة الحطب يعني ما شغلتها. تمام. فهاي أنا الغرفة عندي حاضنة بستعملها، حواضن صغيرة وحاضنة كبيرة، كلها هاي الآن مغلقة بحيث تكون جاهزة للموسم. شايفين يا جماعة هاي الغرفة أنا اللي عاملها، مسكرها كمان من هون النوافذ، هاي كلها بستعملها اللي هي زي ما ذكرت لكم حواضن فراخ اللي حنحكي عنها إن شاء الله على الموسم. هنا قول بسم الله. هذا كمان الباب أنا مغلقه بالواح لكسان. الآن من أول ما يجي فصل الشتاء ويصير عندي الجو بارد مباشرة، أنا يا جماعة بجيب هاي الألواح. هاي الألواح أنا بنصح فيها بشدة، هي ألواح بلاستيك مقوى. الهدف منها بتمنع، نعد خطوات. أولا تمنع الهواء، التيارات الهوائية المباشرة من الدخول على الطير. تمام. شايفين مسكر المكان كامل. أنا طبعا كتهوي أنا بفتح بالنهار الباب لأني مسكر عين بالإقفاص إذا بدي أهوي عليهن. هذه أول شغلة بتدخل لي، بتمنع التيارات الهواء المباشر بضر على الطير. ثاني شغلة إنه هي بتساعدني بأنها تدخل علي دفى. طلعوا الآن اليوم الجو دافي، لكن مع التغطية تصل درجة الحرارة طلعوا كيف 20، يعني جو مثالي لطائر الحجل. ثم انت، وهي كمان ميزان بتأكد ميزانين، هذه انه بدفع المكان بصير الطير دافي، فبالتالي هذا الطير بيستفيد، صحته وعافيته تستفيد. ثالث خطوة يا جماعة انه انا هذا يدخل فضاء، يعني طلعوا انا مش مشغل انارة ابدا، مش ضاوي. طلعوا كيف عمالي بصور لكم والمكان كيف مضاء. شايفين كيف؟ ليش؟ لأنه هذا اللكسان بيدخل الإضاءة الطبيعية في النهار، يعني أموره تمام. هذا الشيء مهم. إيش بيساوي الدفى؟ الدفى بيمنع الطير من تعرضه لتيارات هوائية، بالتالي بتصيبه رشحة العين، بيصيبه أمراض يعني مختلفة، ولذلك تنتقل له الأمراض والفيروسات. فعشان هيك إحنا بنحمي طيرنا من تعرضه للتيارات الهوائية المباشرة وبتعرضه للأمراض. لأن يا جماعة بصدق وأمانة طير الحجل هو طير قوي جدا،
بتحمل الهواء أو بتحمل عفوا البرودة وبتحمل الحرارة، لكن أنا إيش بمنعني ما إني أنا أحافظ على طيري من البرد. فبالتالي هذا الإشي بيخلي عندي الطير يبكر موسم، يعني بمعنى إنه يبيض بشكل بدري وما يتأخر في إنتاج البيض، لأنه بجهز عنقوده على البدري، ومنه أنا قلت لك بهيئه لجو طبيعي ربيعي بيحميه من أي عوامل البرودة اللي ممكن تأثر عليه أخر الموسم. هذه نقطة ثانية نحكي عنها. إذا الشغلة الثانية اللي أنا بدي أحكي عنها اللي هي صوبة الحطب. الآن يا جماعة أنا بحط صوبة الحطب لسببين. السبب الأول إنه أنا إنسان موظف، فبالنهار ببقى بوظيفتي ومنشغل في أسرتي والتزاماتي وحياتي، فأنا بفضل هذا الطير ولهوايتي ما بعد العشاء بساعة قليلا. فبعد العشاء باجي بطلع بكل جو بارد بشغل صوبة الحطب، والله بدفى أكثر من البيت لأن صوبة الحطب معروف في التدفئة. فلما يدفى المكان أنا بدفى، فبالتالي بلم البيض، بشتغل عند الطير، بسجل، بتابع كل شيء، أنا في مكان دافئ. فهذا بنعاد إلي، بعمل لي فنجان قهوة على النار بطلع إشي بجنن. هذه نقطة ثانية إنه الطير أنت لما تحطه في مكان وعنده تدفئة حيبكر عندك الموسم، يعني حيعطيك بيض قريبا ما بتأخر عليك. وإن كان أنا ما بقول إنه لا حط صوبة ودفي الطير، لأنه الحجل يا جماعة ما بيحتاج هذا الأمر. الحجل بهمك إنك تحميه من مضرب الهواء المباشر. أنت كبني آدم وقف في طريق وخلي الهواء يظل يضربك بإيديك، لكن وقف في مكان ملقى عنك الهواء ولف حالك بتدفع خالص عادي. هذا الطير نفس الإشي، بتحمل برودة وبتحمل حرارة، لكن المضرب الهواء يظل يضربه بيعمل له دمعة في العين وبيعمل له رشحة وبيعمل له فطريات وبيعمل له مشاكل. فأنا دائما بقول للناس بس احموا طيركم من الهواء المباشر عليه. ولذلك صوبة الحطب إلي، ثم إنه بنشف المكان من أي رطوبة، وبعطي يعني طابع للطير إنه يشعر في الدفء ويرتاح أحسن ما يظل بارد. فبالتالي بوفر كلف الأكل أيضا، لأنه بصير ما يأكل كثير عشان السعرات حرارية، لأنه أصلا هو دفء وبس. إذا يا جماعة كان مقطعنا الأول لعام 2023 فيما يتعلق في الحفاظ على مناخ وأجواء مناسبة لرعاية طائر الحجر فصل الشتاء. غطينا لكم إيش لازم نساوي. الآن إذا عندك سؤال أو استفسار اترك لنا إياه في التعليقات ومنجاوبك عليه إن شاء الله، وبإذن الله بنلتقي في مقاطع قادمة من ناحية الغذاء وضبط الفقاسات ورعاية الفراخ والمشاكل اللي بتواجهنا. حنكون إن شاء الله في سنة 2023 نشتغل مع بعض شغل مميز. هاي عبيدة بسلم، سلم عبيدة. عبيدة رفيقي، عبيدة رائع، صار يعرف للحجل إن شاء الله، هذا مربي المستقبل يكمل المسيرة. فإن شاء الله عز وجل حنكون معكم في مقاطع قادمة. اللي مش مشترك بالقناة يا ريت يشترك، ولا تنسوا جماعة إنه هذا العلم يا ريت نوصله للناس اللي عندها اهتمام في هذا الجانب، نوصلها القناة. ودمتم في صحة وعافية، وتحياتي لكم، السلام عليكم. عليك صلى الله يا خير خلق الله، والآل والأصحاب والقوم أهل الله. عليك صلى الله يا خير خلق الله،